عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم تلاميذ ولا بكالوريا ولا رياضية. في هذا الفيديو نحاولو نديرو تصحيح ديال هذا التمرين. إذا نحاولو تاخدو هاد المعطيات. لا ماس إما إيكالا 10 كيلوغرام. لا ماس ديال لو كور إس ان. دونك عندنا لا بيست أ بي سي دي فيها 3 بارتي، واخا ماشي مشكل غنمشيو دابا لا بيست أ بي. إذا هذا واحد مقتطف من الفرض. ان كور اس ان est en mouvement à vitesse constante، يعني كاين عندنا واحد لانديكاسيون هنايا فيتاس كونستانت فيها 0.9 كيلوغرام par heure sur une surface pour laquelle le coefficient de frottement، يعني كاين اللي frottement في هذيك لا بيست ا بي. il est tiré par une force constante dirigée vers le haut. المهم كاين هاد الفا. خدو هاد المعطيات. هنا montrer que l'intensité de la force F peut s'écrire sous la forme F égale. إذا غنمشيو للسؤال نيشان نجاوبو. إذا هنايا أنا خديت غير ديك لا بيست أ بي حيت ما غنحتاجوش الشكل كامل، دونك غنخدموه هنايا. دونك وكاينين لي فروتمون. أول حاجة نديروها هي ملي يكونو عندنا لي فروتمون تناخدو يعني اغ ان لا كومبوزونت نورمال هي الأولى كنرسموها، ولا ماشي مشكل. المهم تنرسمو لا كومبوزونت نورمال وتنرسمو لا كومبوزونت طونجونسيال اللي هي عندها ان سونس كونترير بارابور او موفمون. دونك الموفمون كاين في فيغ لا دروات، وبالنسبه ل ار تي اللي هي فورس اوسي فورس سابيل فورس دو فروتمون عندها لو سونس انفيرس. اذا هذه اول حاجه نديرو هذه ونديرو هذه. التتمه ديالهم هي ار، سي لا رياكسيون دي بلون اوريزونتال. دونك هذه سي لا كومبوزونت نورمال، وهاد لو فيكتور سي لو فيكتور دي بوا، يعني هو ديال الوزن ماشي مشكل. اول حاجه دابا درنا مثلنا القوى، ثم عندنا في التمرين لا فيتاس كونستانت، وعندنا موفمون ريكتيلين باسكو هاد لو بلون اي هوريزونتال. دونك موفمون ريكتيلين بليس لا فيتاس كونستانت سولون لو برانسيپ d'inertie on aura la somme des forces égale à vecteur nul. يعني على حسب مبدأ قصور ملي يكون عندنا فيتاس كونستانت وعندنا هاد التراجيكتوار ريكتيلين غتكون عندنا لا somme des forces agissantes sur le corps qui est en mouvement donc égale à vecteur nul. تعطينا متجه منعدمة. دونك لي فورس هما اف زائد بي زائد ار égale à vecteur nul. مزيان. اول حاجه خديت واحد المعلم هنايا قبل، يعني هو باش تشوفوا بلي راه ما كانش هذا المعلم. انا غنجيب المعلم من الاحسن يعني يلصق مع اف باش يجيني ساهل في الاسقاط. انت تقدر تحط المعلم هنا خارج الجسم، تقدر ديرو المعلم هنايا، تقدر ديروه هنايا. انا خديته تيبان لي افضل طريقه هي هذه، واخا مزيان. Donc, si on fait la projection de cette relation, c'est-à-dire la relation vectorielle, sur l'axe OX. إذا غنديرها sur l'axe OX وكذلك sur l'axe OY. بالنسبة لهذا اللي تحت هو OX، هذا هو OX. بدلو هادو هنايا راه كاينة OY هنا OX. صافي. أنا فاش درت هنايا درت هادي وبدلت لهم بلايص ماشي مشكل. دونك هادي غتجيبو هادي هنا وديو هادي هنا. دونك لا بروجيكسيون sur OX، لاحظوا معايا si on fait la projection de F sur l'axe OX تعطينا هاد البارتي هاد شويه هذا. دونك هذا الضلع اللي هو حدا الزاويه، ملي تيكون عندي الضلع المحاذي تندير كوسينوس وتنضرب في لانتونسيتي دو لا فورس اف تو سامبلومون هي اف فوا كوسينوس الفا. الا درنا لا بروجيكسيون سور او ايغريك، اذا هادي راه او ايغريك. دونك غندير لا بروجيكسيون سور او ايغريك وغتعطينا هاد لا ديستونس هادي، وبالضبط هاد الزاويه هادي راه هي هادي. دونك الفا راه هي هادي وهي هادي. دونك هاد البارتي هادي شنو تتمثل؟ الزاويه الضلع اللي تيشوف فيها، دونك الضلع المقابل. دونك اون بارل دو سينوس تو سامبلومون، وتنديرو سينوس ونضربو في اف حيت الوتر هو اف. دونك اف فوا سينوس ماشي مشكل. دابا نكملو هادي. سي اون في لا بروجيكسيون دو بي، لو فيكتور بي سور لاكس او اكس هما متعامدين، ها هو او اكس وهو بي متعامدين. دونك الا كانت فيكتور متعامد مع واحد لاكس راه لا بروجيكسيون زيرو، ها هي زيرو. ici on fait aussi la projection de R. هاد R هادي نديرو لا بروجيكسيون على او اكس، ولكن دابا هاد R يعني جات ما عندناش هاد الزاويه، ما عندناش هادي وما عندناش هادي. دونك اشنو غنديرو لا بروجيكسيون دو ار ان ولا بروجيكسيون دو ار تي، ساشون كو ار ايكال ار تي بلس ار ان. يعني راه هاد ار هي لا سوم ديال هادي وهادي.
دونك الا درنا لي سقات ديال هادي وديال هادي راه بحال درنا ديال اغ. واخا مزيان، دونك غنديرو لا بروجيكسيون دو ار ان sur l'axe OX راه متعامدين، دونك زيرو غتبقى ليا لا بروجيكسيون دو ار تي sur l'axe OX. عندهم منحين متعاكسين ومتوازيين. ملي تيكون عندهم منحين متعاكسين ومتوازيين تنحيد فقط، تنحيد الفيكتور لهادي وندير له سين موان، دونك هي موان ار تي صافي ايكالا زيرو. نكملو دابا لي سقات على او ايكغيك. دابا ها هو او ايكغيك اللي هو هذا قلت لكم بدلوها. دونك بالنسبه لاف سقطناها، دابا نشوفو لا بروجيكسيون دو بي. بالنسبه لبي فيغ لو با وبالنسبه لاو ايكغيك فيغ لو هو، دونك متوازين وعندهم منحين متعاكسين، تندير ان سين موان مع بي. دونك غندير هادي نحيد ليها المتجهه فقط. ملي غنحيد ليها متجهه تولي انتونسيتي، دونك لانتونسيتي هي ام فوا جي. وبالنسبه للسوليد اس واحد عنده ام واحد فوا جي. دابا غنديرو لي سقات ديال ار كذلك. الا بغيت ندير لي سقات ديال ار غندير لي سقات ديال ار ان ولي سقات ديال ار تي. الا سقطنا ار تي على او ايكغيك راه متعامدين، دونك زيرو. غيبقى ليا لي سقات ديال ار ان شكون هو راه متوازيين. دونك ملي تيكونوا متوازيين وعندهم نفس المنحى تنحيد غير فيكتور، دونك تنحيد الفيكتور فقط، دونك صافي زيرو. مزيان، هذا ما كان. وكاين عندنا واحد انفورماسيون، لو كوفيسيون دو فروتمون ايكالا لا كومبوزونت لانتونسيتي دو لا كومبوزونت طونجونسيال سور لا كومبوزونت نورمال، هذه علاقه. وكاينه كذلك من هنا غنجبدو ار تي. نتوما دابا سيونس مات، دونك تنزرب شويه. دونك ار تي ايكالا كا فوا ار ان. من هادي جبدنا هادي. مزيان، دابا شنو غنديرو؟ غنخليه هادي ولكن غنضربها في كا، غنضرب هنا في كا ونضرب هنا في كا ونضرب هنا في كا، ما درت والو، ونضرب هنا في كا. ومنين نضرب كا في زيرو راه زيرو، دونك ضربت كلشي في كا. هادي ضربتها في كا ما درت والو، وهادي خليتها كيف ما هي. دابا لما ضربت هنا في كا وخليت هادي كيف ما هي غادي نجمعهم. دابا شي واحد غيقول لك علاش استاذ؟ حيت تنقلب باش يكون عندي كوسينوس الفا زائد كا سينوس الفا. كاين هنا سينوس الفا خصو كا، واش مفهوم؟ وهنا كاين كوسينوس الفا، صافي مزيان. ولكن باش نحصل على هاد زائد خصني نجمع هاد السطر هذا مع هذا. دونك غندير هادي كلها ونزيد عليها هادي، غيخرج لنا هادشي هذا. ديروها نتوما في الوسط، دير هادي وزيد عليها هادي، دونك غتخرج هادي. وتلاحظ، شوف معايا شوف معايا مزيان، غتخرج لنا واحد كا بليس ار ان، كا ار ان وهنا موان ار تي. راه ار تي راه هي كا ار ان، دونك يقدر نحيد هاد كا فوا ار ان وندير بلاصتها ار تي، وغتولي عندي هنا بليس ار تي هنا موان ار تي. دونك غيمشيو بجوج ما يبقاوش تماك، دونك غتبقى لنا غير هادي، تبقى هادي وتبقى هادي. دونك هادو مشاو، وغادي تعمل هنايا باف، غتعمل باف وغادي تاخد هاد كا فوا ام واحد جي وتردها لجهه اخرى، غتولي هي بليس كا فوا ام واحد جي. وملي غتعمل باف وتقسم، دونك غادي تلقى لا يعني السؤال المطلوب هو هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا هادي. ندوزو دابا لدوزيام كيسيون. Pour un déplacement à B égale à L égale à 2 mètres, calculer le travail de la force F et calculer sa puissance. بالنسبة للترافاي tout simplement, si le vecteur force fois vecteur position, donc on élimine les vecteurs et on multiplie par cosinus يعني l'angle entre les deux. تنحيدو هاد لي فيكتور وتنضربو في كوسينوس الزاوية بيناتهم. وبالنسبة ل AB ملي نحيدو لها فيكتورات واللي AB مسافة واللي هي L كوسينوس 30. وبالنسبة ل اف راه مونطريناها في السؤال، غناخدو التعبير ديالها كامل هو هذا، و ال ها هي وكوس 30 ها هي. دونك غنديرو التطبيق كارا هو 0.25، وبالنسبة لام واحد هي 10 كيلوغرام، وبالنسبة للجي هي 10. 0.25 اللي هو كا فوا سينوس 30 الفا هي 30 زائد كوسينوس 30 فوا ال جوج مترو ونضربوه في كوسينوس. دونك شوفو نتوما شحال غادي تخرج. بالنسبة لا بيسونس tout simplement c'est le vecteur force fois vecteur de vitesse. وملي تنحيدو هاد لو فيكتور لي فيكتور تنضربو في كوسينوس الزاوية بيناتهم. الزاوية بيناتهم راه هي 30. علاش؟ لأن لا فيتاس توجور إلي طونجونسيال على تراجيكتوار. لا فيتاس إلا بغينا نمثلوها غنمثلوها هكا لاصقة مع هادي، والزاوية بين في مع اف راه هي هاد الفا. دونك غتكون اف فوا في فوا كوسينوس 30. اف كيف العادة ناخدو هادي كلها هي اف ها هي. وبالنسبة لفي عندنا 0.9 كيلومتر على الساعة، دونك غنقسموها على 3.6 باش تكون بالمتر على الثانية ونضربو في كوس 30 ونشوفو شحال غادي تخرج. لا بيست بي سي. دابا لا بيست بي سي est un arc de cercle de centre A et de rayons 0.5 mètres. Les frottements sont négligeables. يعني هنا لا بيست بي سي on n'a pas de frottement.
trouver l'expression du travail du poids entre B et M. Tout simplement, on va faire cette relation exacte. Donc on sait que le travail égal à moins mgh. علاش moins؟ لانه طالع ملي تيكون عندي الجسم طالع من ماشي بلاصه هابطه للفوق، راه تندير موان ام جي فوا اش. بطبيعه الحال اش هو غيكون هو زاد ام ناقص زاد بي، زاد ام ناقص زاد بي كي درتو ليها في الدرس ماشي مشكل، حنا ناخدو غير اش. وبالنسبه ل اش هو هذا من هنا لهنا، علاش؟ لان لو ترافاي دي بوان نو ديبون با دو تراجيكتوار، il dépend seulement de l'état initial avec l'état final. تنشوفوا الجسم فين كان فين وصل في العلو فقط، ما شغلناش واخا كاع مثلا نفترضوا هذا الجسم غيطلع من هنا ويهبط شويه هنا ويمشي لهنايا يضرب الدوره ويعاود يطلع يمشي المهم يمشي يتسركل في الاخر ويرجع للنقطه ام. حنا تيهمنا غير من هنا لهنا، يعني شحال باش طلع، هذا هو البلان، مفهوم؟ دونك تيهمنا شحال باش طلع، مفهوم؟ واخا هنايا ديك الحاله ديال انه غيهبط الى اخره راه نحسبوها، حيت الا كان هبط ولا طلع راه تنحسبوها حنا نفترضوا انه مشى هكا ومسركل في هذا المسار. المهم ليطا انيسيال ليطا فينال، دونك اش هي هادي صافي. وتيبان لي باش نجبد اش خصني ندير اش، هذا اش هذا تيساوي هاد اغ كلها. علاش؟ لان من هنا لهنا من هاد او حتى لبي كاين اغ اللي هو هذا، وغادي نقسم من هاد المسافه من هنا لهنا، من هنا لهنا، سميت هاد دي. دونك اش راه هو اغ ناقص دي، ولكن دي شنو هو؟ غندير كوسينيس ديال هاد الزاويه تيتا ودي لها المحاذي اللي هو دي مقسوم على الوتر، الوتر هو اغ، هذا راه اغ، هاد المسافه هادي هي اغ. دونك الا بغيت دي من هاد العلاقه غندير هي دي قال اغ فوا كوس تيتا، ونجي ناخد ديك دي ونعوضها، ندير هنا اغ كوس تيتا نديرها بلاصه هاد دي، وغادي نعمل باغ صافي اغ عامل لي 1 موان كوس تيتا. دونك فينالمون لو ترافاي دو بوا ايكال موان ام جي فوا اش، اش هو اغ عامل لي واحد ناقص كوس تيتا. سي بيان. دونك هنا ديدوير لو ترافاي اونتر بي اي سي، ملي غيمشي من بي حتى لسي تو سامبلومون ملي غيمشي من بي لسي غتولي هاد التيتا فين واصله؟ غتولي واصله هنا، دونك غتكون تيتا هي بي على جوج. دونك غنعوض فقط تيتا بي على جوج، ناخد هاد التعبير ونحيد هاد التيتا وندير بلاصه بي على جوج. كوسينس ديال بي على جوج غيمشي صفر، وواحد ناقص صفر هي واحد، وناقص ام جي ار في واحد هي ناقص ام جي ار تو سامبلومون. دونك كالكولي سا فالور هي موان 10 فوا 10 هي موان ام هي 10 كيلو في ام واحد، هنا موان ام واحد زيدوها هنايا راه تنسى حيت هذا زربت دغيا صوبتو، راه موان ام واحد، كلشي هادشي موان ام واحد. علاش؟ لان عندنا دو كور صافي، كلشي ديروها ام واحد ماشي مشكل، ام واحد ام واحد ام واحد صافي. دونك موان ام جي ار moins 10 fois 10 lié G fois 0,5. Le rayon, c'est le rayon de courbure, c'est 0,5. Ça fait moins 50 joules. C'est un travail qui est résistant parce qu'ils ont demandé de déterminer sa nature. Calculer la valeur de l'arc BC. بالنسبة للارك طول القوس تنديرو هو الزاوية المكسوحة فوا الشعاع. الشعاع هو 0,5 والزاوية هي بي على جوج، من هنا لهنا هي بي على جوج، الزاوية هي 90، دونك غتعطيكم بي على 4 متر. دابا غندوزو السؤال الاخر. شنو هو هذا؟ لاحظوا معايا. On appliquons le théorème du moment trouver la relation entre T1 et T2. وهنايا الشباب بالنسبة للتمرين حيت هذا غير خديته من الانترنت، هنا ما وضحوش كتر. علاش ما وضحوش؟ لان عطونا ار واحد يقال دو ار دو، لابولي البكره عندها جوج ديال المجريين دو غورج، يعني دو غورج دا ار واحد و ار دو، وهما ما قالوش لنا في التمارين شكون هو الجسم في هادو، شكون فيهم اللي مرتبط بلابولي جوج. ولكن بطبيعه الحال هادشي في الشكل هما باين بحال لا واحد، بحال هاد الخيط راه هو اللي داير هنا لا، ولكن عندنا دو غورج. دونك راه غنخدمو هاد لو سوليديس 2 غيكون دايز من لاغورج اللي بالابيض، وهذا غيكون دايز من لاغورج اللي بالصفر. انا درتهم زدتهم باش يبانوا لكم صافي مزيان. دونك هنا بغينا لا غولاسيون تي واحد تي دو، وبغينا كذلك شنو كان سي لو كوريس دو تروفي ليكسبرسيون دو لانتونسيتي تي واحد اي دو يعني تي دو ماشي مشكل، هادشي اللي مطلوب تي واحد و تي جوج. وغنبينو هاد العلاقه، غنبينو هاد العلاقه هادي. كالكولي لا ماس ماشي مشكل، واخا نمشيو باش ما نضيعوش الوقت. عندنا التيوريم دي مومون، عندنا التوازن، وعندنا كاع الشروط ديال التيوريم دي مومون. دونك غنديرو لا سوم دي مومون دي فورس اجيسونت سور لا بولي على البكره ايكال زيرو.
دونك لي ترافو او بيان لي مومون لي فورس لي كاينين، كاينه لا فورس تي 2 ديال هاد الخيط جوج، وكاينه لا فورس ديال لو بوا ديال البكره، وكاينه لا فورس ديال لا رياكسيون ديال داك المحور الدوران، وكاينه لا فورس ديال تي واحد الفيل واحد. صافي تو سا ايكال زيرو، دونك لا سوم دي مومون ايكال زيرو. بالنسبه لو بي لو بوا اي لا رياكسيون راه تيساويو صفر العزم ديالهم. علاش؟ لان لوغ دغوات داكسيون كوب لاكس دو روتاسيون. بالنسبه للبي الا بغينا نرسمو بي ديال البكره غيكون من الوسط ديالها هكا نازل، دونك غيتقاطع مع محور الدوران. وبالنسبه لاغ راه ديال محور الدوران اصلا، دونك زيرو ديما هادو تيعطيونا زيرو. دونك اش غيبقى ليا؟ تي دو هو هذا، ويبقى ليا تي واحد ايكالا زيرو. تو سامبلومون لو مومون ديال تي دو فين هو تي دو؟ حنا عندنا المنحى الموجب هو هذا. الا بغينا لو مومون ديال تي دو هو هاد البكره اللي بالابيض، دونك غنديرو اغ جوج الشعاع ديالها مضروبه في تي جوج، وغندير بليس حيت هو في المنحى الموجب. ولكن بالنسبه لهاد البكره اللي بالصفر غندير اغ واحد مضروبه في تي واحد، العزم ديالها موان، ولكن مع الموان حيت هو السونس بوزيتيف هذا، وغادي غتجرى في السونس نيجاتيف. دونك غناخد هادي ونردها لليمين، دونك غتولي عندنا تي جوج فوا اغ جوج يساوي تي واحد فوا اغ واحد. وانت يعني انت حر باش انك دير تي جوج تساوي ولا دير تي واحد تساوي. انا درت تي جوج تساوي اغ واحد على اغ جوج فوا تي واحد، تقدر انت دير العكس ماشي مشكل. برانسيب دينيرسي دابا دابا لقينا تي جوج تساوي اغ واحد على اغ دو فوا تي واحد. باش نكملو نبينو ديك لا ماس اللي قالو هادي باش نكونو واضحين شويه. باش نبينو هادي بزاف د الحوايج غنديرو الاسقاطات، غنديرو شحال من حاجه. واخا برانسيب دينيرسي عندنا لا الصوم، واخا غناخد هاد الجسم هذا ياك، ناخد هاد الجسم وغادي ندير البرانسيب دينيرسي على داك الجسم. على هذا غندير، على هذا غناخد هذا غندير عليه برانسيپ دينيرسي، خاضع لجوج ديال القوى، خاضع لتي جوج ديال هاد الخيط تي جوج، وخاضع للوزن ديالو بي. دونك لا سوم حيت غادي بلا فيتاس كونستونط، دونك لا سوم دي فورس ايكالا فيكتور نول. مزيان. غادي ناخد واحد المعلم هنايا، غناخد غير غترسم هنا او ودير هنا ايكغاك. صافي غنديرو لا بروجيكسيون ساهله، ما عندناش مشكل. وغنديرو نيشان واحد المعلم، ولا نديرو هنايا هكا نديرو اكس ونديرو ايكغيك ماشي مشكل. ولا خد نيشان او ودير ايكغيك ودير لا بروجيكسيون سيغ او ايكغيك. واخا الا درنا لا بروجيكسيون على او ايكغيك شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو غادي نلقاو تي جوج ناقص بي. علاش؟ لان بي غادا في العكس ديال او ايكغيك، دونك تي جوج ناقص بي ايكالا زيرو. صافي. وغادي نلقاو بلي تي جوج تساوي بي، و بي شنا هي ام جوج فوا جي. هادي ديال الاسقاط ديال جوج قوى ساهله غتاخد المعلم. دونك غتلقى راه درتها في واحد التمرين اللي كنت حطيت لكم، داكشي علاش ما ديطايتش مزيان في هادي، واصلا شرحت لكم كيفاش. واخا بالنسبه الا خبينا نخدموا على السوليديس واحد غنرسموا بعدا الشكل، وغادي نرسمو قال لك لي فخوت موسون نيجليجابل غنرسمو اغ عموديه هي هذه، وبالنسبه للبي تنرسموها من مقاس الثقل نحو الاسفل، وبالنسبه للتي واحد هي هذه اصلا خصها تكون لاصقه مع الحيط مع الحيط مع الخيط. دونك هنايا عندنا ايكغيك، معلم خديت ايكغيك اكس او اكس ايكغيك. دابا غنختار المعلم، انا خديتو هكا، تقدر انت تاخدو كيف ما بغيتي. المهم شوف انت كيفاش غيجيك الاسقاط ساهل. واخا دونك دابا عندنا ثلاثه ديال القوى ار زائد تي واحد زائد بي ايكالا فيكتور نول. واخا مزيان. دابا غنديرو الاسقاط على او اكس، غنديرو الاسقاط على او اكس. ملي غندير الاسقاط على او اكس هادي مشات حيت متعامده مع او اكس، مشات طارت هادي ما بقاتش عندنا، غتبقى عندنا تي. ملي غندير الاسقاط ديال تي شوف معايا او اكس غادي لليسار والتي غادا لليمين ومتوازيين. ملي تيكون وحده غادا لليمين وحده لليسار ومتوازيين تنحيد غير متجهه وتندير الناقص. صافي هي ناقص تي واحد. ولكن ملي نبغي ندير نسقط البي تنمشي للراس ديال المتجه بي، تندير الاسقاط العمودي هنا على ايكغيك، وغتكون عندي واحد الزاويه قائمه هنايا في هاد البلاصه. صافي. دونك الاسقاط هو هذا، هو هذا الاسقاط. وشنو تيمثل دابا هاد الزاويه هادي بيتا؟ راه هي هادي. صافي. هادي هي هادي، نتوما سيونس مات راه غادي تبينوها ساهله. هادي هي هادي. دونك هذا شنو تيمثل؟ هاد الزاويه تيمثل هاد الضلع اللي تيشوف فيها. دونك غنهضر على سينوس،
ومتى يكون سينوس ها هو سينوس بيتا، وتنضربو في هاد الوتر هو بي اللي هو ام جي، هو ام جي. وهنا تنسى ما تنخدمش ب ام واحد و ام جوج الى اخره، هنا ام واحد جي سينوس بيتا صافي، ام واحد جي سينوس بيتا. دابا هي عقدت بها دابا ورديتها هنا صافي. دونك غناخدو تي واحد صافي، ولا غتاخد هادي ديها هنا غتخرج لك هي تي واحد تساوي ام واحد جي سينوس بيتا صافي. ها هي مزيان. دابا غنكملو. عندنا تي واحد تساوي اغ جوج على اغ واحد فوا تي جوج، هادي لقيناها قبيله، ولقينا كذلك تي جوج تساوي ام جوج فوا جي. ها هي باش تأكدو، ها هي صافي. ولقينا هادي مؤخرا تي واحد تساوي ام واحد جي سينوس الفا. واخا شنو غنديرو؟ ناخد هادي نخليها كيف ما هي، لا ناخد هادي تي واحد، ها هي باش نبينها لكم صافي مزيان. ناخد هاد العلاقه نهبطها للسطر، هاد العلاقه، ولكن ما نديرش تي واحد، ندير بلاصتها هادشي. علاش؟ لان تي واحد تتساوي هادشي. دابا شنو غندير؟ غنعوض هاد تي واحد بهادشي ديالها، داكشي تتساوي، ونخليها هادي صافي مزيان. تاني شنو غندير؟ لاحظوا معايا هاد تي جوج غنحيدها وندير بلاصتها ام جوج فوا جي. ها انتوما صافي، هاد تي جوج غندير بلاصتها ام جوج فوا جي صافي مزيان. هنا دابا بقات لنا ام واحد هي اللي بغينا. ام واحد غناخدو هادشي كامل ونقسمو على هادشي اللي حداها. دونك ها هي اغ جوج على اغ واحد فوا ام جوج جي سيغ ام جوج جي سيغ عفوا جي فوا سينوس بيتا، هي هادي صافي. تيبان لي هاد اغ واحد غنهبطها لتحت، ها هي غتبقى لي اغ جوج ام جوج جي، اغ جوج ام جوج، نسيت واحد جي، الجي راه مشات، هاد الجي غتختزل، غتبقى لي اغ جوج ام جوج، ها هي. ولتحت تبقى اغ واحد سينوس بيتا صافي. هادشي راه هادي اللي طلبو، هاد التعبير اللي طلبو. وقال لك حسبها غدير هاد اغ جوج راه هي 5 سنتيمتر، حيت عندنا بلاتي، حيت عندنا اغ واحد تساوي جوج اغ جوج، وبالتالي الا بغينا اغ جوج راه هي 5 سنتيمتر. هي 0.05 مضروبة في 5. 5 شنا هي الكتلة ام جوج. ولكن كي درت منين جبت كاينه ام جوج، ها هي 5 كيلوغرام. وغادي نقسمو على اغ واحد فيه 10 سنتيمتر هي 0.1 متر، ونضربو في سينوس بيتا. سينوس بيتا راه عطاونا واحد على 4. سينوس بيتا تساوي 1 على 4 هي 0.25. دونك انا خرجت لي 10 كيلوغرام. ثم ندوزو à l'instant تي واحد لو سوليد اس واحد باركور لا ديستانس دي واحد. دونك واحد اللحظة معينة هذا غيكون طالع بواحد المسافة دي واحد، كالكولي لا ديستانس باركوري بار دي اس دو. في نظركم غير من هادشي اللي شفنا دابا، هاد البكرة الشعاع ديالها مدوبل هاديك الاخرى على جوج الى اخره، هاد المسافات تا هما غيدوبلو صافي مزيان. دونك هادي لقينا فيها دي واحد كاينه 20، الاخرى خص تكون 10 اوتوماتيكمون. واخا ماشي مشكل، حنا نديرو دي واحد تساوي اس واحد، دي واحد تساوي اس واحد. يعني داكشي باش غيطلع هاد الجسم هذا هو داكشي اللي غيتلوى على البكرة صافي. داك الخيط اللي غيتلوى على البكرة هو باش غيطلع الجسم، وداك الخيط اللي غيتلوى مع البكرة غنحسبوه بطول القوس. دونك غنديروه اس واحد. هنا ما عرفت كي درت حيدت واحد العلاقة هنا بلاتي. اذا هنا يساوي اس واحد طول القوس، وإلا بغينا نحسبو طول القوس تنديرو جوج بي فوا تنديرو تنديرو الا بغينا طول القوس تنديرو اللي هو واحد ديال لابولي اللي بالصفر، واحد فوا دلتا تيتا. وشنا هي دلتا تيتا؟ هي دو بي فوا ان. دونك غتولي واحد فوا دو بي فوا ان صافي. راه غير درت ليها كوبي وحيدتها من هنا. هي واحد فوا دلتا تيتا، ودلتا تيتا هي دو بي فوا ان، هي واحد فوا دو بي فوا ان صافي. واحد فوا دو بي فوا ان مزيان. ومن هنا غنجبدو ان غتساوي دي واحد على واحد فوا دو بي من هنا، حيت كاين هنا واحد فوا دو بي فوا ان مزيان. ها هي ان، وغادي نحسبو دي واحد هي هادي 0.2 مترو، ونقسمو على واحد جوج بي. المهم انا خرجت لي 0.32 تور. دابا ان هي غيدير ماشي دورة، ماشي نص ديال الدورة، شي شوية صافي. دابا الا بغينا دي جوج نديرو نفس الطريقة، اس دو فوا غتساوي اغ دو فوا جوج بي فوا ان، نفس الهضرة بحال هادي غير دابا هادي اغ دو واخا. دونك دي جوج غتساوي هنا اغ دو راه عندنا هو 5 سنتيمتر، هو 0.05 متر. دو بي هي هادي، و ان راه لقينا هي 0.32 تور
دونك هي صافي اون توتال هادشي الا حسبتوها يخرج لكم 10 سنتيمتر نص ديال هادي. وقال لك هنا كيلي لا فالور دو لونغل افيكتوي، لونغل اللي غدور هي ديال تاتيتا تساوي جوج بي فوا ان، والدورة راه ماشي نص الدورة، المهم 0.32 دورة، زعما ما كاملة حتى النص ديال الدورة، صافي 16 بي فوا ديفيزي بار 25. ووفقكم الله والى فيديو مقبل، وما تنساوش دعمونا بلي كومونتير ولي لايك.